طريقه الزيت البلديه. غادي نديرو غير شويه نجربوا شحال غادي تعطينا ديال الزيت. ودابا رحنا في السطح كنهرسوا الزيتون ومن بعد نوليو معكم. هنا وخليناها تستقطر باش تجيكم واحد الكمية سهلة باش تهرسوا الزيتون، ما يجيكمش صعيب. كتاخذوا شوية الزيتون، كديروا شي بلاستيكه بحال هكا وكديروا له بحال هكا وكتبداو تهرسوه بشي مطرقه ولا شي حجره ولا اللي عندكم، دغيا كيدوز. ها كيبقى في الميكا وما كتوسخيش يديك صافي. وكديري باش ما كيمشي لكمش داك الزيتون، داك الماء ما كيخرجش. صافي نكمل على هاد الطريقة هكا. تهرست الزيتون دغيا كيتهرس صافي، وغادي نخويه هنايا. كيتهرس وما كيتوسخلكمش وما كياخذلكمش، ما كتوسخلكمش الارض ديال السطح، كتبقى لكم نقية. دابا هذا الشيء اللي تهرس غادي نخويه بحال هكا في البانيو مع هذا، كيجي ساهل وما يشدش لكم الوقت، وحيده بوحيده ما غاديش يتهرس لكم دغيا. ها نتوما من بعد ما كنهرسوه غنولي معكم كيفاش غندير له باش نطحنو. بعد ما هرسناه درناه في ال Moulinex، اللي بغى يديرو في ال Moulinex واللي بغى يديرو في هاد الطحانه اليدوية. من بعد ما غنطحنوه غنديروه في شي مقلة تكون نقية، نديروه يسخن ونخليوه حتى يبرد، ونديروه في شي صفة ونعصرو منه الزيت، راه ساهله. الكيلو د الزيتون فيه جوج الكيسان د الماء كبار، كديري جوج الكيسان د الماء كبار باش كطحني كيلو د الزيتون كيكون مهرس باش كيتطحن. طحنا في ال Moulinex ولا في الماكينة اليدوية راه كيجي ساهل، حتى العظم ديالو راه هشيش ماشي قاصح، دغيا دازدي في ال Moulinex. من بعد ما درناه في ال Moulinex وطحناه درناه في هاد المقله، درت عليه العافية مهيله 5 دقائق ولا 6 دقائق على ما تشد شوية السخونيه. كتغطيو عليه ملي كيسخن لكم الزيتون كتغطيو عليه. شوف سبحان الله العظيم الزيت كتبان لكم خضرا شي شوية. غنخليه واحد 3 السوايع ولا 4 باش يطلق مزيان، عاد نديروه في شي توب يكون نقيقي ونبداو نعصروه. بعد ما بردنا الزيتون غادي نخويوه في واحد التوب اللي كيكون نقي بيض بحال هكا وغادي نعصروه. حنا راه درنا بزاف، دابا غير كنصور معكم هذا الشيء اللي صافي كنخويوه. شوف الزيت تيخصو هو يبقى باش كيطلق ديك الزيت تطلق على خاطره بلا ما تثقلي عليه. ملي كطحنيه كديريه كترديه يطيب وتخليه حتى كيبرد، وعاد كتهزيه كديريه في واحد الصف يكون بيض بحال هكا وكتعصريه مزيان. شتي هانتي صافي كنبقاو نديرو بحال هكا. كتعصري مزيان حتى داك الزيتون مع هو طايب كيتعصر. صافي وكتبقاي على هاد الطريقة هادي حتى كما كيبقاش ليك بزاف. لاحظوا معايا شحال الزيتون شحال غادي يولي. اليدين مغسولين، حتى اللي باغي الزويته بلديه للتجميل ولا باغي شي حاجة صحية، شوية بشوية كل نهار نديرو شوية، ما غاديش نجمعوا عليكم كلشي في مرة. كتبقاي تدوري بحال هكا. شوف سبحان الله الزيت، شوف شوف شوف، زيدي زيدي شوف، زيدي زيدي قرب، شوف شوف الزيت، شوف الزيت خضراء. صافي غادي نبقى على هاد الطريقة حتى نكمل هاد الزيتون بالتعصار. كديروا الجهد ديالكم، كديروا جهدكم كامل. يا سبحان الله. الزيت. حيدي بالك. شوف سبحان الله العظيم، شوف الزيت. الصراحة صدقات معايا الزيت، صدقات معايا الزيت. هذا اللي عصرنا غادي نعاودو نزيدو له واحد جوج كيسان الماء طايب، وعادو نخليوه ليلة كاملة وغادي نعاودو نعصروه. هانتوما العظام وكلشي، كلشي مطحون. هذا هو الثوب اللي عصرنا. دابا غادي نزيد نردو في هذيك المقله ونخليه جوج كيسان ديال الماء طايب ونخليه حتى الغدا ان شاء الله ونعاود نعصرو. شوفي الزيت البلدية كتطلع الفوق. شوفي الزيت اللي عصرنا هي هذه، ها هي بدات تتبان كتطلع لينا الزيت الفوق. دابا غادي نخويها في شي بواطه باش تجيني ساهله، باش نبقى نهزها غير بالمغرفه من الفوق. الصراحة طريقه زوينة ديال الزيت، وغير جربوها راها مزيانه كتصدق معاكم. انا جربت غير في هذا الشويه هذا تقريبا، هنا راه درت شي كيلو هذا د الزيتون هذا اللي في هاد الزلافه، وخليته شي يومين هو بقى هكا حتى طلق الزيت على خاطرو. هي طلقات الزيت بلا ما نصفيها، هذه عاد غنصفيها. هذا هو اللي طيبت معكم في المقله ودرتو في الثوب باش صفيتو وعصرتو. راه شفتو كي كندير نعصرو، ولكن كيخصكم ديروا الجهد ديالكم باش كتعصروا داك الزيتون. سبحان الله العظيم، شوف الزيت كتعسل على الماء. داك المرجان الزيتون ما ترميوش، خليوه الوصفات. اللي بغى الزيت البلدية حره على يديه، هذه هي الطريقة، ما فيهش شي تماره، راه ساهل. كون عندكم شي وقيت وديروه، علاش لا. انا غادي نبقى ندير شوية بشوية. دابا غادي نخويه معكم هنا. شوف سبحان الله العظيم الزيت البلدية كطلعت الفوق. هانتوما شوفوا هذا اللي عصرت قدامكم. انا غادي نخويه هنا وغادي نخليه حتى يطلع الفوق. شوف سبحان الله العظيم. دابا غادي نخليه حتى تطلع ديك الزيت الفوق وغادي نجمعها. كل نهار شوية، ما يمكنلكمش ديروا كلشي في مرة. شوف سبحان الله العظيم سويتها. هذه الزيت البلدية على يديك، ما كاينش شي حاجة تصاوبيها في دارك. دابا غادي نخليها حتى تطلع ديك الزيت الفوق والما كيرجع لتحت ونولي معاكم. الزيتون اللي عصرنا وخليناه كيتصفى، الزيت هي طلعت الفوق، هي الزيت كتطلع الفوق غير شوية، راه ماشي بزاف الزيت. المهم بعدا شوية الزيت. اللي باغي الزيت حره للوصفات، اللي باغيها للدواء. الزيت خضراء ولكن حارة، خاصنا ندير لها شوية د الملحة. هنا تقريبا 4 كيلو ديال الزيتون، ما كاملاش 4 كيلو. خصكم غير بشوية باش تهز لكم هذيك الزيت اللي طالعه للفوق. الا درتوها في قرعه ما عندكمش كديروا تصفيوها بحال هكا، ديروا في شي جبانه بحال هكا باش كتبقاو بالمغرفه غير بشوية حتى كتجمعوها. هذه زيت دياريه. بقى غير شوية معاها. ندوقو بعدا شوية الزيت، شي حاجة زوينة. بحال دابا اللي باغي هادشي د الوصفات يدير لها بحال هكا، راها ساهله ما صعيباش. خليتها بزاف داكشي باش تصفات على خاطرها، طلعات على خاطرها. حتى العظم راه تطحن، حتى العظم د الزيتون راه تطحن. صافي غادي نبقاو على هذا الشكل هذا حتى كنصفيو هاد شوية د الزيت هذه اللي هنايا نستعملوها. اللي قادر يدير بزاف يصاوب بزاف الزيتون راه يعطيه كثر. هنا تقريبا غتكون عندك شي زلافه الزيت، يعني الزيت حره، زيت العود. هذه هي زيت العود الحقيقية. اللي عنده الوقت علاش لا ما يديرهاش. صافي دابا غادي نرجع هذا لشي قريعه. حاولوا تسخنوا الزيتون مزيان في المقله ملي تطحن باش يعطيكم بحال هذا الزيت، حتى طحنوه عاد تسخنوه. صافي، وها الزيت البلدية اللي شاركنا معاكم. دابا غنعاود نصفي هذا الزيتون هذا اللي هنايا، هذاك العظم اللي بقى حتى هو. شوف هذا مازال ما طلقش الزيت بزاف بحال هذا المرج هو اللي طلق الزيت.